جبت لكم النهارده بقى يا بنات سر عمل البيتزا الشرقي من عندي بتاع الفطاطري بالظبط، علشان لما تيجي تعمليها تطلع زي ما انتي بتشتريها من بره واحسن كمان. روعه يا بنات، انا جايبه لكم الطريقه بالتفصيل علشان كلكم تعملوها في البيت وتطلع زي بتاعه بره بالظبط. تعالوا يلا بينا نحضرها مع بعض، بس من فضلكم لسه ما اشتركش بالقناه يشترك علشان عامله معاكم وصفات تجنن زي بتاعه المحلات بالظبط. اول حاجه معايا نص كيلو من اللحمه المفرومه، بس زي ما انتم شايفين كده هي لسه مجمده، وطبعًا علشان كنت مستعجلة فما سِبتهاش تفُك، فكنت محضّرة عندي طاسة على النار فيها زيت سُخن وحطيت اللحمة وغطّيت عليها، طبعًا كانت النار عندي على درجة حرارة متوسطة، وسِبتها بقى لغاية لمّا فكِّت معايا بقى براحتها على النار. طبعًا بتفِك معاكِ بكل سهولة، طبعًا لو كنتِ مستعجلة زي ما أنا كنت مستعجلة كده وعايزة اللحمة تفُك معاكِ بكل سهولة، هتحطّيها في الحلة وعلى درجة حرارة هادية وهتغطّي عليها، وهتفُك معاكِ بكل سهولة. وبعد كده هنقعد نقلب فيها وهنفتفتها بالشكل ده كده لغاية لما تبقى معانا مفرولة كده. وكنت محضرة عندي بصلاية مقطعاها لمكعبات صغيرة جدا، وطبعا فلفل حراق، طبعا الفلفل الحراق ده حسب الرغبة، وقلبتها كده تقليبة بسيطة ونزلت بالفلفل الألوان. طبعا لو عندك فلفل رومي هتحطي أو أي نوع فلفل موجود عندك في البيت هتحطيه، وهنقلبه كده كله كويس مع بعض، وهنضيف الملح والفلفل ورشة بسيطة جدا من القرفة، ولو عندك توابل هتحطيها. وهنقلب بقى المكونات دي كلها مع بعض وهنرجع نغطي عليها، وهنسيبها على درجة حرارة هادية خالص لغاية لما كله يستوي معايا، اللحمة كده تستوي والبصل يدوب كده وكل حاجة تستوي معايا وكله يندمج مع بعضه بالشكل ده كده. وبكده حشوة الفطيرة بتاعتنا الجميلة بقت جاهزة معانا. تعالي يلا نعمل عجينة الفطير. أول حاجة هنجيب طبق غويط وهننزل بكمية الدقيق، طبعا على قد الفطير اللي انت هتعمليه. طبعا نوع الدقيق اللي انا بستخدمه الخمس نجوم، اهم حاجة يبقى دقيق كويس علشان يبقى ليه عرق كده، ولما تيجي تفرديها تتفرد معاكي بكل سهولة. وهنرش كده على الدقيق رشة بسيطة من الملح، وهننزل بالمية بالتدريج وهنقعد نقلب كده، وكل ما تحتاج مَيّة واحنا بنقلّب هننزل بالمَيّة، وهنقعد نقلّب فيها. أهم حاجة تتكوّن معانا عجينة كده طرية، مش تبقى ناشفة، علشان لو ناشفة وجيتِ تفرديها مش هتتفرد معاكِ. أمّا العجينة بتاعتِك لو طرية ولها عرق هتتفرد معاكِ بكل سهولة، وهتبقى معاكِ زي الملبن كده وأنتِ بتفرديها ومش هتتقطّع منِّك. أهم حاجة بقى تعجنيها كويس عن مدة لا تقل عن 10 دقايق، كل ما تعجني فيها أكتر كل ما هتربي عرق للعجينة أكتر. وشوفوا بسم الله ما شاء الله قد إيه العجينة بتاعتي ما بتلزقش في الإيدين، وفي نفس الوقت طرية كده، وده القوام بتاع عجينة الفطير اللي أنا محتاجاه. وزي ما قُلت لِك ما ينفعش العجينة بتاعتِك تبقى ناشفة، علشان لو ناشفة هتيجي تفرديها كده هتتقطّع معاكِ وأنتِ بتمطّيها. أهم حاجة تقعدي تعجني فيها كده كويس، وده شكل العجينة طبعًا بعد ما عجناها. هتغطّيها بقى بفوطة أو هتغطّيها بكيس وهتسيبيها لغاية لمّا ترتاح معاكِ، يعني 10 دقايق كده أو ربع ساعة بالكتير. وطبعًا دي خطوة مهمة، أهم حاجة لازم تسيبي العجين بتاعِك يرتاح. وده شكل العجين بتاعي بعد ما ارتاح معايا. هتجيبي بقى شوية زيت وهتحطيهم على ايديكِ علشان لما تيجي تاخدي قطعة من العجين، العجين ما يلزقش في قلب ايدِك بالشكل ده كده. وهناخد قطعة من العجينة على قد الفطيرة اللي احنا هنفردها، وهناخدها بقى طبعًا مش هتقعدي بقى تعجني فيها ولا تعملي فيها حاجة، هتعمليها بالراحة كده علشان طبعًا مرتاحة معاكِ، وكمان لما تيجي تفرديها هتتفرد معاكِ بكل سهولة. وهنجيب شوية من الزيت وهننزل بيهم على السطح اللي احنا هنفرد بيه، وطبعًا ايدِك أصلًا متعاصة كده زيت، وهتقعدي تفردي كده في العجينة بالشكل ده كده. وطبعًا لو السطح اللي أنتِ بتفردي عليه احتاج شوية من الزيت هتضيفي له برضه شوية علشان العجينة ما تلزقش كده عليه، وهتقعدي تفردي فيها طبعًا. ومع الفريد كده لو مش اتفردت معاكِ وحسيتِ إن هي نشفت معاكِ شوية، هتسيبيها 10 دقايق كده أو 5 دقايق بالكتير لغاية لمّا ترتاح معاكِ وترجعي تفرديها تاني. طبعًا دي خطوة مهمة علشان ما تتقطعش معاكِ. أهم حاجة لمّا تيجي تعملي الفطير بين كل خطوة وخطوة لازم تسيبيه يرتاح كده علشان ما يتقطعش معاكِ ويتفرد معاكِ ويبقى عامل زي الملبن كده بالضبط. وطبعًا زي ما أنتم شايفين كده اتفردت معايا بكل سهولة. طبعًا أنا هنا كده باحاول أضبّطها علشان تبقى رقيّقة معايا جدًا زي الفطير المشلتت بالضبط. وجبت بقى القطّاعة بتاعة البيتزا والأطراف التخينة دي كده باقطّعها علشان ما يبقاش فيها حتّة تخينة وحتّة رفيّعة، فمهم جدًا إن أنتِ تقطّعي كده الأطراف بالقطّاعة بتاعة البيتزا علشان الفطيرة بتاعتِك تبقى كلّها كده رقيّقة جدًا. وهناخد أول طرف وهنتنيها بالشكل ده كده، وهنحاول نضبّطها علشان ما يبقاش فيها حتّة تخينة. وهنجيب الجنب التاني برضه هنطبّقه عليه وهنضبّطه برضه، وهنجيب الحشوة بتاعتنا الجميلة، حشوة اللحمة اللذيذة، هنحطها كده في النُص وهنفردها كويس، وهنطبّق الفطيرة كده عليها، وهنجيب الطرف التاني وهنطبّقه طبعًا. ولو في أي زيادة هنشيلها علشان تبقى الفطيرة بتاعتنا مورقة وجميلة، ما يبقاش فيها أي حتّة تخينة خالص. وهندهنها دهنة كده بسيطة من الزيت، وهنشيل أي زيادة فيها علشان زي ما قُلت لِك تبقى مورقة كده وجميلة. وهنقعد نضبّط فيها لو في أي حاجة تخينة كده هنشيلها علشان تبقى مورقة وجميلة.
زي ما انتم شايفين كده. هنقعد بقى نطبق كده الطبقات، بس اهم حاجة كل طبقة تبقى رفيعة علشان مش يبقى فيها حتة تخينة وحتة رفيعة بالشكل ده كده. وبكده الفطيرة بتاعتنا بقت جاهزة معانا. زي ما انتم شايفين انا قعدت اظبطها، ولو اي حاجة تخينة بشيلها. وبكده الفطيرة بتاعتنا الجميلة بقت جاهزة معانا. هنجيب صينية دهننا دهنة كده حلوة من الزيت، وهنشيل الفطيرة بتاعتنا الجميلة نحطها في قلب الصينية وهنفردها وهنسويها كويس، وهنسيبها ترتاح لمدة 10 دقايق. تعالوا يلا بينا بقى نعمل واحدة كده مدورة وجميلة أحلى من اللي احنا عاملينها في الأول. طبعا جبت شوية من الزيت وحطيت العجينة وفردتها، وطبعا سبتها ترتاح زي ما سبت الأولانية كده، وفردتها لغاية لما رقيتها جامد، وطبقتها زي ما طبقت الأولى، الطرف ده على الطرف ده. وطبعا الدهنة كده ايديا دهنة كده حلوة من الزيت علشان تبقى مرقة معايا وجميلة. ولو عندك سمنة طبعا هتدهني سمنة. وبعد كده هتطبقي الطرفين التانيين على بعض، وهتجيبي الحشوة بتاعتك الجميلة تحطها في النص، وهتطبقي الفطيرة بالشكل ده كده. عايزين نعملها على شكل دائري. وبعد كده طبعا الصينية بتاعتنا مدهونة دهنة كده حلوة من الزيت او من السمنة، وهتحطي الفطيرة بتاعتك الجميلة وهتسيبها ترتاح لمدة 10 دقايق، طبعا علشان لما تيجي تفرديها تبقى مرتاحة معاكي وتتفرد معاكي بكل سهولة زي ما انت شايفة كده. ولما نفردها كويس ونخلص فرد هنتني الأطراف بالشكل ده كده، علشان الحشوة اللي احنا هنحطها على الوش ما تنزلش في قلب الصينية وتتحرق معانا. فدي خطوة مهمة جدا، لازم تعملي الفطيرة بتاعتك كده. وبعد كده هتجيبي بيضة وهترش عليها رشة بسيطة كده من الفلفل الأسود، وهنجيب الخضار بتاعنا فلفل ألوان وفلفل حراق وزيتون، وهننزل بيهم على البيضة وهنقلبهم كويس لغاية لما كله يندمج مع بعضه. طبعا احنا ما بنضيفش ملح علشان الزيتون طبعا بيكون مملح. وهنقلبه كويس وهننزل بيه على الفطيرة، وطبعا هنسويه كويس وهنسوي الفلفل كده والزيتون. هنرص الزيتون كده على الوش بالشكل ده كده. وبعد كده هنكون محضرين عندنا جبنة رومي، او لو عندك جبنة موتزاريلا ممكن تحطها على الوش، بس الجبنة الرومي بتديها طعم كده مميز وطعم جميل جدا. وبكده الفطيرة بتاعتنا بقت جاهزة معانا. طبعا هنكون مسخنين الفرن بتاعنا قبلها ب10 دقايق، وهندخل الفطيرة على الرف الوسطاني. النار بتكون شغالة من فوق ومن تحت، وطبعا لما تتحمر من فوق هنطفي عليها النار من فوق وهنسيبها شغالة من تحت لغاية لما تتحمر معانا وتبقى جاهزة معانا. وطبعا عملت الفطيرة التانية بنفس الطريقة. طبعا تنيت الاطراف علشان لما احط الحشو عليها ما تقعش في قلب الصينية. وجبت بيضة ورشيت عليها رشة بسيطة كده من الفلفل الاسود. وبعد كده نزلت بالخضار بتاعي والزيتون وقلبته كويس ونزلت بيه على قلب الفطيرة. طبعا وسويتهم كويس وسويت الزيتون كده ورصيته علشان يدينا شكل جميل. ورصيت الفلفل برضو. وجبت الجبنة الرومي بتاعتي ورشيتها كده على وش الفطيرة بتاعتي الجميلة. وطبعا لو عندك جبنة موتزاريلا هتحطي برضو. وبعد كده هتدخليهم الفرن، وده شكل الفطير بتاعنا بعد ما طلع من الفرن. بسم الله ما شاء الله عليه، قد ايه هو منتفخ وجميل. وكفايه طعمه لذيذ جدا يا بنات، لازم تجربوا الطريقه زي المحلات بالظبط. طبعا جايبالك الوصفه من قلب المحل من عند الراجل بتاع الفطاطري علشان تطلع معاكم مظبوطه. ولو عملتيها بنفس الطريقه وجربتيها هتحسي ان مفيش فرق خالص، اللي انت عاملاها في البيت بالعكس هتطلع احلى من اللي انت بتشتريها من بره. طبعا انا هنا كده قطعتها زي البيتزا بالظبط. طبعا دي بيتزا شرقي رائعه جدا، حاجه كده في منتهى الجمال، لذيذه جدا. وهتعجبكم ان شاء الله لما تجربوها علشان بجد تستاهل التجربة. تعالوا يلا بينا بقى ناخد قطعة منها ونشوفها عاملة ايه من جوه. شوفوا بسم الله ما شاء الله عليها، طالعة مظبوطة جدا ومتحمرة ومرقة وطعمها طعم الفطير، حاجة كده في منتهى الجمال واللذاذة. شوفوا قد ايه مظبوطة. ما اقولكوش بقى يا بنات على طعمها جميل جدا، ولا تقولي بقى رقاق باللحمة المفرومة ولا جلاش ولا اي حاجة. دي حاجة في منتهى اللذاذة، جميلة جدا يا بنات، لازم تجربوها. وطبعا دي الفطيرة بتاعتنا التانية الجميلة، اول ما طلعت من الفرن كده قطعتها. وطبعا ده شكل القطعة منها رائعة جدا. وطبعا لو جربتها زي ما قلت لكم هتعجبكم جدا. وكده عملنا معاكم البيتزا الشرقي او الفطير الشرقي الجميل. ولو عجبتكم بقى الطريقة ما تنسوش تشتركوا في القناة، واستنونا مع فيديوهات احلى واحلى مع بيت الخير، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.